السلام عليكم، شلونكم شباب؟ صلوا على محمد وآل محمد. طبعا نشرت الفكة وهاسي لهم التعليقات، ريح يد ما ريح يد. طبعا اطير طايرة فريحت 4، نقصت 4 من الفكة. 2 جبتهن نشرون جبتهن، و2 لا والله ما نشرن. واحد النشر كمر لي النشر بس ما يفك راي النشرة ما يفكه فعفته، والبقية جبتهن 2 جبتهن. الحين نسوي هاي فكات. هاي طائرة، فهاي الفكة نقصت 2 والدرب مالتي يعني فكيت بيه بعيد كلش، وشبكة تقريبا يعني هواي شقيكم 1000 طيرة يمكن انتو شفتوها الفكة ناشرها، ومسافة 3 كيلوات اكثر البعد ب3 الظهر وحارة كلش. عمو زين من وصل فكت 24 نقص 4 وصلنا 20. و2 جبتن همين واقعات مسافة جبتن. خلينا ننزلها الطيور. حطيت له ماي والطيور شنو فكيتها بالعواشر طيوري كلها 10 دم، عواشر مال الطيور كلها دم. فاحنا نشوف وين تصفى شنو نقص بعد. نشوف طبعا اليوم يود لا تنسون لايك والاشتراك بالقناة، والله جاي اتعب واصور وكذا وفكات وهاي، وانتم ما تشتركون هي بس اشتراك، اضغط اشتراك ولايكات تعليقين يلا. هاي الطيور نقصت بس، وهاي البولندا همين نقصته بس جبته. وبعد شنو جبته؟ واحد همين فحل، وبعد 2 واحد النشر ما يعطونه، وواحد ما النشر ما نشروه. فعارفة انا عالفلت انا مدري تكفير، صار لي مدة عارفها عالفلت كلها الطيور. والله كل ما تصبخها انسى، فاليوم اروح مبكت اروح او انا اصبخها اليوم بالبيت كلها اصبخها. طبعا هاي البولندي اللي وقع بالريشة الخامسة، يعني مهمين عدد صغير مو كبير. طبعا تنظيف هاي السطح ما منظف صار لي فترة كلش هو، لأن انام اقعد بالليل، انام العصر من المحل اطلع انام، نرجع من المحل انام بعد ما اقعد لليل للعصر ب5:30 بعد ما لاحق. فطبقناها كذا سوا انتم قلتولنا ابيتها هيك مطبوقة. اوه تشينكو جنة هم كلها ما سيقت تشينكو فايش ما صفارة ما صفر. هذا وقع بعد طير والله ما اعرف ياهم من كيف تشابه. اكو هواي موصلنا على طيور مال الصيد وهاي، فعندي 4 مال صيد، بس يجوز زمن يصير 20 او 15 انشرهن انكم انزلهن مال صيد. طايرها لكم
يلا نطير. لا لا فوق الطيور. توكلها لجمة حلاتها وتريد تبيض. بس ابدأ من تفريط تبزيرة واحدة، او اذا ما حصلت من تبزيرة عجيب لهم فرخات، جيب له 50. بطاريد هي الطيور كلها وايد بالبرج، كلها مطاردة. في 10 ايام كلها تبيض ان شاء الله. عندي بس طيرة واحدة ما تبيض، وين هي ما اعرفها. عندي هاي تذب مكعكلات، تبزيرتين ذبت تدي مكعكلات. هسه خلنا نعطيها، يعني طبعا جاي اعطيها الاكل مال الوجبة، هذا العدس الحمص. طبعا هذا الحمص يخلي الطيور تبيض، يخليها الزيف كلش الزيف تنتهي، بيه حرارة، خلي الطير يزيف يخليه يبيض. عندك مال وجبة طيهن، انا عندي همين كيس خبط اعطيهن، يعني اخبط لهن اكثر شي مال وجبة طيهن بالبداية، وبالاخير اذب لهن خطات. شوف هنا صاير وما صاير. هاي كلها متزوجة، هاي بيضة هذيك سروها بيضة وقت واحدة. هاي هنا كلها متزوجة ولازم احلي، وصايرت لك قتال. بيض عمري هنا، واني فيديو التواصل سويته، واللي ما مشترك بالقناة خليه يشترك ويفعل الجرس، وباكر ارسل لكم السطحات بمناطقه على ما تبيض الطيور. ما بقى لها شي، كلها تبيض. واريد اجيب العصر جصات، اجيب جص اسوي الحلات. هاي من هاي اسويها جص كلها من النص، اسوي جص ارفعها. يعني البيضة من تطلع الطيرة ما تسحل البيضة برجلها، كلها راح اسويها سلي. يا عمري هنا الفيديو باي.